السلام عليكم خوتي les hommes، راني مع حبيبي سيد علي. سيد علي وقاش عندي هاو ال Harbour Bridge يسموه، هذا هو المعروف مشهور هنا في سيدني. في ال New Year يولي عجب، يولي عجب خوتي قابل حديد. شوفوا الناس راهم طالعين فيها، شوف الناس راهم يمشوا الفوق راهم يصوروا كاع. المهم هذا هو خوتي، بلاصة منا قمة السينما تاع الحيط وكاع شتا كاين. وشوف النخل غادي كينيا ما شاء الله، ربي يبارك في الارض اللي خلقها. شوف كي رجعوها، شوف كانت غابه الاستراليا ما شاء الله. شوف عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.